كل وسيلة للإبلاغ فهي واجبة، والوسائل لها أحكام المقاصد. فيما سبق الإبلاغ محصور، يبلغ الإنسان إلى بلده ومن يفد إليها من الناس. الآن يمكن أن يبلغ العالم كله، لكن لا يجوز أن نترك الدعوة للحق لأن في هذه الإذاعة مثلا أو المحطة لأن فيها سيئة. هذا غير صحيح ونظرية قاصرة. زاحم أهل الباطل حتى يتبين الحق، ولا يضرك إذا دخلوا فيها أشياء منكرة. بعض الناس مثلا يقول لنا أو لغيره لا تدخلون انترنت، كيف تدخلون فيها وفي الأغاني وفي هالبلاء وفي ما يصير. أيما أولى أن ندخل في هذا المضمار، لعل الله يهدي بنا واحدا من الناس، أو أن ندع المجال لأهل الشر. الأول بلا شك، الأول أحسن.